لهم راه وحدين، شوف راه واكلين شاربين مفسكين فلوس، مخشيين تحت المانط، خاسر عليك نجمه 6. وملي كتوثق انت شي عمل وتتحطو كيجلس يبدا يشير عليك، واللي تيدير بغى يدير الخير وراه تيسترو كاع ما كيدير الشوهه ويطبل ويزمر، والناس في الميريكان. واخا با الحاج تتفيق ان شاء الله من النعاس وندويو معاك. انت شارجي شي حاجة اخرى من غير نجمه 6 وندوي معاك. انا مثلا عطيت سبرديله قلت لكم هاكو وعطيوها في سبيل الله، راه شيطاني، راه ما يمكنش يخليني في التقار. راه غيجي عندي ويقول لي تعطي ديك السبرديله وتلقاهم داو على ولادهم وراه كاع ما وصلوا كذا الى اخره. لكن ملي الاخوة تيوثقوا العملية ديال التوزيع، وتنشوف انا الصور مثلا في الصفحة ديال الجمعية، وتتبان لي سبرديلتي راه مخشيه في واحد القنت ديال واحد الخنشه، فهمتيني، وتعطات لواحد السيد، يطمئن قلبي. كنقول هاد الناس د المعقول، المرة الجاية الا عندي شي حاجة اكثر من سبرديله عارف راسي غادي نغمض عيني وغادي نعطيها.